بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في حلقة اليوم سوف أتحدث عن Number Plate Recognition with OpenCV and Easy OCR، أي قراءة الألواح المعدنية الخاصة بأرقام تراخيص السيارات باستخدام OpenCV and Easy OCR. قبل البدء في كتابة الكود بنفتح نافذة الترمينال وبنثبت مكتبة Easy OCR. بنكتب pip install easy OCR وبنضغط مفتاح الادخال انتر لكي يقوم بتثبيت هذه المكتبة. بعد تثبيت هذه المكتبة بنكتب الأمر التالي لإزالة مكتبة OpenCV الموجودة حاليا داخل النظام، وكذلك مكتبة OpenCV Cantrip Python. بنكتب الأمر pip uninstall يعني أزل مكتبة OpenCV-Python. بنزيل مكتبة OpenCV المكتبة الحالية وبنضغط مفتاح الادخال انتر. بعد إزالة هذه المكتبة بنزيل أيضا مكتبة OpenCV Cantrip، فبنكتب نفس الأمر pip uninstall OpenCV Cantrip-Python وبنضغط مفتاح الادخال انتر لكي يقوم بإزالة هذه المكتبة. بعد إزالة المكتبتين بنثبت نفس المكتبتين لكن على إصدار 4.5.4.60، فبنكتب الأمر التالي pip install OpenCV-Python يساوي مرتين وبنكتب رقم الإصدار 4.5.4.60 وبنضغط مفتاح الادخال انتر. بعد ما بيثبت مكتبة OpenCV Python من الفيرجن 4.5.4.60 بنثبت مكتبة أخرى هي OpenCV. بنكتب الأمر pip install OpenCV Cantrip-Python ومن نفس الإصدار يساوي مرتين 4.5.4.60 وبنضغط مفتاح الادخال انتر لكي يقوم بتثبيت مكتبة OpenCV Cantrip Python من نفس الإصدار. بعد هذه الأوامر والتأكد من تثبيت هذه المكتبات بنغلق نافذة الترمينال وبنتجه إلى محرر الأكواد بايثون شارم إديتور، وعندي هنا مجموعة من الصور الخاصة بسيارات عليها لوحات معدنية كما هو موضح في هذه السيارات. أريد أن أقرأ الأرقام المعروضة أمام مني على هذه السيارات. إن شاء الله سأترك لك في الرابط مجموعة هذه الصور من أجل التدريب عليها أولا، وبعدها يمكنك الاستعانة بصور موجودة لديك في الواقع ومحاولة قراءة هذه الألواح المعدنية الخاصة بأرقام السيارات. الخطوة الأولى سأقوم بنسخ هذا المجلد، بحدد سيلكت ورايت كليك وبعدين اختار كوبي واتجه هنا للبروجكت تاب وهنا رايت كليك واضغط بيست لصق واضغط هنا اوكي. هنا وضع لي مجلد السيارات داخل مجلد المشروع الحالي، واصبح الباث هنا المسار هو كارز وبداخله ملفات car1.jpg car2.jpg. وضعت هنا 16 صورة من أجل التدريب عليها. بنغلق هنا البروجكت تاب. بعدها بنبدأ في كتابة الأكواد، فبنكتب هنا from easy OCR import استورد لي مكتبة ريدر. هذه المكتبة المسؤولة عن قراءة الأحرف من على اللوحات المعدنية. بعدها بنكتب هنا import استورد لي CV2. من أول السطر أنشئ متغير وليكن اسمه كار يساوي من مكتبة CV2 دوت استدعي مكتبة image read يعني اقرأ الصورة داخل الملف، وأحدد هنا اسم الملف وليكن car1 وأكتب امتدادها أيضا جافاجي لأن هي صورة جافاجي. من أول السطر أستخدم نفس المتغير كار، لكن هذا المتغير أحدد أبعاده الخاصة بالطول والعرض، فبكتب هنا يساوي CV2
دوت، واستخدم هنا الفانكشن ريسايز، واكتب هنا الصورة كار التي تم اخذها في السطر رقم 3، وبكتب هنا ابعاد جديدة. البعد الخاص مثلا بالعرض وليكن 800 بكسل، والبعد الخاص بالارتفاع وليكن 600 بكسل. من اول السطر بحول هنا هذه الصورة الى لون رمادي، فاضع داخل متغير وليكن اسمه جراي يساوي، استخدم ايضا مكتبة CV2 دوت، منها الفانكشن convert color، فبكتب هنا convert color حول اللون، وهنا اكتب الصورة التي سوف يتم تحويل لونها الى لون رمادي وهي كار، واخد كوما، ثم اكتب البارامتر الثاني هو من مكتبة CV2 دوت، واستخدم مكتبة color BGR2 جراي، يعني حول الالوان على نظام البي جي ار، لان احنا عارفين البايثون بياخد بالوان البي جي ار وليس الوان RGB، حولها الى جراي الى لون رمادي. بكتب هنا متغير بلير، يعني طبق هنا فلتر يجعل الصورة ضبابية من مكتبة CV2، فبكتب هنا CV2 واستدعي هنا الفانكشن جوسيان بلير، ثم اكتب الصورة التي تم تحويلها الى لون رمادي جراي كوما، وبعدها بكتب قيمة الانحرافات على الإحداث X وقيمة الانحرافات على الإحداث Y، فباخد هنا براكتس وبكتب مثلا على سبيل المثال انحراف هنا 5.5، يعني سيجما X ب5 وسيجما Y ب5، أي انحرافات على الإحداث X ب5 والانحرافات أيضا هنا على الإحداث Y بمقدارها 5 في عملية تطبيق الفلترة، وأختار هنا كوما، وأختار هنا البوردر 0 وهو البوردر الافتراضي. بعدها هنا بحدد الايدجز الحواف، فبكتب هنا مثلا ايدجد كاسم متغير جديد، وبكتب هنا CV2 دوت، وبحاول هنا اطبق الفانكشن الخاصة بكاني، فبكتب هنا كاني، وبكتب الصورة التي سيتم ايجاد الحواف عليها باستخدام مكتبة كاني، فبكتب هنا كلير كوما، بعدها بكتب هنا 10,200 على سبيل المثال. العشرة الأولى هي طبعا أنا وأنا بحول باستخدام مكتبة كاني بيكون عندي هنا الكالر جراديانت، الكالر هنا متدرج، بضع هنا إن لو وجدت أقل من 10 فهذه تمثل الحد الأدنى، و200 دي تمثل الحد الأعلى. لو وجدت في الرينج ده قيمة متطرفة عن الحد الأقصى أو الحد الأبر والحد اللور فاعتبرها إيدجز حواف. دي إن شاء الله هذه المكتبات سأترك لك روابط بتشرحها بالتفصيل، لكن أنا هنا بقوم بعملية استخدام لها أو تطبيق لها. بعدها من أول السطر بأنشئ متغير كونتر، ومتغير مثلا وليكن اندرسكور، وهذا المتغير لا يعنينا فكتبناها اندرسكور يساوي، وبستخدم ايضا من مكتبة CV2 ودوت هنا، واكتب هنا find اوجد لي الكونترز، اوجد لي الحواف الموجودة. الكونترز مقصود بها مجموعة الحواف، او هي عبارة عن مجموعة من البكسلات متصلة معا بتكون لي كيرفز، منحنيات او كيرفات موجودة على الشكل. فبكتب هنا ايجد، المتغير ايجز يعني الحواف التي وجدتها في الشكل السابق، واضيها هنا احولها الى ريتريفل، فبستخدم CV2 دوت ريتر اندرسكور 3، واديها ايضا المعامل الثالث CV2 دوت حولها لتشين الى سلسلة، chain approximately simple، اعملها هنا تقريب للنقاط او البكسلات المتجاورة بجانب بعضها لكي نأخذها على شكل سلسلة، ومن خلالها احدد المحيط في الدوال القادمة. بعدها افتح متغير وليكن كونتر مرة اخرى يساوي، واعمل هنا sorting يعني ترتيب، فاستخدم هنا sort رتب لي، وافتح قوس واكتب الكونترز اللي انا حددتها او المتغير اللي انا وجدته في السطر السابق. الكونترز ده اديه المعامل الثاني، اضف هنا الكي يساوي CV2 دوت كونتر اريا، وبعدها اخد كوما
واكتب هنا ريفيرس، اعكس الاحداثيات عندك يساوي true، وهنا هيقوم بعكس الاحداثيات لما يرتب القيم الخاصة بالكونتر اريا، اي المحيط بالشكل الخاص باللوحة المعدنية. بعدها افتح هنا حلقة تكرارية for C من خلال متغير C اي كونترز، يعني every كونتر موجود داخل الليستة in counters. هنا افتح متغير وليكن اسمه arc يساوي CV2، اجد لي هنا الارك لينس اللي هو البرميتر، فبكتب هنا الارك لينس من السي، يعني لكل سي لكل كيرف هتجده داخل الكونترز. وهنا حاول تغلق الشكل فبنكتب هنا true. بعدها بنحاول نجد شكل تقريبي بغلق هذه الكيرف، فبنكتب مثلا متغير وليكن اسمه approx يساوي اللي هو اختصار approximation من مكتبة CV2 دوت، فبنكتب هنا approx poly db، يعني حاول انك تعمل تقريب للنقاط المتقاربة بجانب بعضها وتغلقها، فبنكتب هنا لكل كيرف موجود داخل القائمة نكتب هنا الاكيوريسي الدقة الابسلون هنا 0.02%. هنجعل هنا الدقة 2% في عملية الإغلاق، ونضربها في كل ارك وكوما، ونحاول نغلق هذا الارك، فبنكتب هنا true من اول السطر. على الاقل بيجد لي هنا الاشكال التي تم تقريبها تساوي 4، بنضع هنا شرط فبنقول if اذا وجدت ان اللينس الخاص بالابروكسيميت اللي انت وجدته الشكل التقريبي الذي وجدته يساوي هنا 4. اذا وجدتهم 4 كيرفز ففي هذه الحالة انت وجدت البليت كونتر، فبنكتب متغير وليكن بليت كونتر يساوي هنا الابروكسيميت الشكل التقريبي الذي وجدت، وبعدها بنكتب بريك يعني قف عن الحلقة التكرارية. من اول السطر بنفتح هنا 4 متغيرات للحصول على الابعاد الاربعة التي تم ايجادها في الشكل التقريبي، فبنكتب البعد الاول x والبعد الثاني y والبعد الثالث w والبعد الرابع h، اي الاحداثي x والاحداثي y والويتس والهايت الموجودين داخل الشكل التقريبي الذي وجدته. فبكتب هنا يساوي، ومن مكتبة CV2 هنا اعمل كولينج للباوند ريكتانجل يعني المستطيل المحيط، يعني الشكل المحيط وهو الموجود بداخل البليت كونتر، اي بداخل البليت كونتر اللي هي موجودة التي هي موجودة داخل الشكل approximately او الشكل اللي انا عملت له approximate تقريب. بحدد اللوحة فبكتب هنا بليت بتساوي، واكتب هنا اللوحة الرمادية جراي، لكن احدد الاحداثيات الموجودة بداخلها هنا بشكل ريفرس، لان انا هنا سبق عملت ريفرس هنا، فاذا لن اجد اكس وواي في نفس الترتيب الخاص بهم، ولكن هجد ان واي موجودة الاول وبعدها اكس، ولذلك هحدد الاحداثيات واي الاول وبعدها واي بلس اتش، يعني واي الاحداثي واي اللي هو الاحداث العمودي واضف اليه الارتفاع، واخد كوما واحدد الاحداث الثاني اللي هو اكس وحتى اكس بلس ويتس، يعني اضف اليها العرض. فبالتالي النقاط التي تم تحديدها هنا تم تحديدها ريفرسد، هو المفروض ان انا بحدد اكس حتى اكس بلس دبليو على الاحداثي الافقي وبعدين الاحداثي العمودي، لكن انا عشان عملت هنا ريفيرس فهستخدمها ريفيرسد ايضا. بعدها انشئ المتغير ريدر، فبكتب هنا ريدر يساوي، استدعي الريدر اللي انا كتبته من الايزي او سي ار لقراءة الرموز الموجودة على اللوحة المعدنية. افتح قوس واحدد مثلا اللغة هنا من قائمة، مثلا احدد هنا مثلا بين سنجل كودز ان انا هستخدم اللغة الانجليش، لو حبيت استخدم اللغة العربية فبكتب AR يعني اللغة العربية، او اي لغة على حسب الترميز اللي انا هستخدمه في قراءة السيارات في نظام الدولة او في المنطقة التي سيتم قراءة الالواح المعدنية الخاصة بالسيارات منها. وبعدين هنا
احاول افصل الجي بي يو حتى لا تأتيني رسائل اخطاء او غيره. بعدها اكتب هنا الجي بي يو الارجيومنت ده يساوي false، يعني لا تستخدم الجي بي يو، اي لا تستخدم الجرافيكس بروسيسنج يونت، معناها لا تستخدم الذاكره الفيرتشوال رام، الذاكره الظاهريه خاصه بالالعاب لا تستخدمها حتى لا تاتينا عليها رسائل. وايضا نغلق الفيرب بوز ايضا اجعله false حتى لا تاتيني رسائل انك لا تستخدم الجي بي يو. بعدها انشئ متغير اسمه deduction يساوي deduction. انا بحول من خلال الريدر، فبكتب هنا الريدر المتغير الخاص بالريدر هنا دوت اقرا ريد تكست، اقرا النص. احاول اقرا النص الموجود على البليت، على شريحه اللوحه المعدنيه الخاصه بالسياره، والتي قمت بتحديد الجزء الخاص بها في السطر رقم 18. أي اقرأ هذه المنطقة، وأنا هنا قمت بتحديد دقيق جدا على الرموز الموجودة داخل اللوحة المعدنية من البليت كونترز. من البليت كونترز حددت المستطيل، ومن المستطيل حددت هنا جزء محدد، أي الجزء المحيط بهذه الرموز، حتى لا يتعرض لقراءة رموز أخرى غير الرموز الموجودة داخل هذه الشريحة. بعدها هنا بكتب أمر print اطبع لي الديدكشن. طبعا هيطبع لي الديدكشن على شكل ليست، هنعرفها دلوقتي وهنشوفها في الاوتبوت ويندو. بعدها بكتب هنا جملة شرطية if إذا وجدت ان اللينث الخاص بالديدكشن يساوي 0، أي تعني لم تحصل على قراءة من عملية الديدكشن لهذه اللوحة المعدنية. فبنكتب هنا متغير وليكن اسمه تكست بين تنصيص، وبنكتب مثلا هنا impossible مستحيل to read أن نقرأ the text النص أو الكاركترز from من اللايسنس بليت، من لوحة ترخيص هذه السيارة. من أول السطر بكتب هنا مكتبة CV2 لكي أضع التكست، فبكتب هنا put text ضع لي نص. وهنا أكتب المتغير الخاص بالصورة اللي هي كار صورة السيارة، وبعدها أضع التكست اللي أنا سبق حددته في الخطوة السابقة. بعدها بحدد الإحداثيات هنا، ولتكن مثلا أكتبها عند 20 و 40. بعدها هنا أخد كوما وأكتب CV2 دوت، وأحدد الفونت هنا مثلا الفونت ده السيمبلكس. وبعدها هنا اكتب الفونت سكيل هنا ولتكن 0.75. بعدها احدد اللون الخاص بهذا الفونت، فاكتب مثلا 0.255. طبعا احنا بناخد بالوان البي جي ار، فهنا بيجعل لون الخط لونه احمر، لم يجد لي النص المكتوب فبكتب باللون الاحمر، وبعدين كوما، وبنحط هنا الثيكنس السمك الخاص بالخط. بنكتب ايضا مكتبه CV2 دوت ايمج شو اعرض لي الصوره، وبنكتب هنا عنوان للصوره ولتكن مثلا ايمج او كار، وبعدها ناخد هنا كوما ونضع المتغير الذي يوجد بداخل الصوره كار، ولكن بعد ما يتم كتابه النص عليها. بعدها هنا بنحدد وقت الانتظار ان يتلقى احد ضربات المفاتيح من لوحة المفاتيح، فبنكتب هنا CV2 دوت wait k، ونكتب هنا 0، يعني اي مفتاح يتم الضغط عليه. بنضع هنا شرط اخر، اذا وجد ان اللينس الخاص بالديدكشن هنا لا يساوي 0 يعني اكبر من 0، فبنكتب else يعني شيء اخر، ونكتب الاوامر التالية. بنكتب هنا CV2 دوت درو ارسم لي درو كونتر، ارسم لي الكونترز، يعني ارسم لي الشكل المحيط لي على اللوحة المعدنية. استخدم هنا الصورة كار، يعني ارسم هذا الكونتر على الصورة كار. وبعدها بنفتح هنا سكوير براكتس وبنحدد الابعاد، هياخدها منين الابعاد اللي يرسم على الكونتر. فبنقول الابعاد موجوده في البليت كونتر اللي انا سبق حددتها هنا في الشكل التقريبي اللي انا حددته، اللي هو عملت له ابروكسيميشن.
فبياخد الأبعاد الموجودة هذه X و Y و W و H، فبيرسم عليها الكونترز أي الشكل المحيط على اللوحة المعدنية. وبعدين كوما، هنا بنكتب هنا -1، وماينس 1 هنا بتعني ارسم الشكل كاملا. وبعدها هنا بنحدد اللون، بنفتح دي طبعا بنظام البي جي ار، فبنجعل هنا 0 كوما 255 كوما 0. طبعا بنظام البي جي ار، بي يعني بلو، جي يعني جرين، ار يعني احمر. فطبعا هنا الجي اللي هي خاصه بجرين هيكون لونها اخضر. بعدها هنا بنحدد الثيكنس، السمك الخاص بالخط اللي هيرسمه ككونتر هنا ب3. وبعدها اكتب المتغير تكست يساوي، واضع المعامل اف هنا اي فورمات يعني نسق الشكل التالي، واضع هنا سنجل كودز، واكتب بداخله هنا الكيرلي براسز، واكتب هنا الديدكشن. الديدكشن هنا بيحتوي على ليست رئيسي، قائمة رئيسية وقائمة فرعية. فبكتب القائمة الرئيسية الأول بين سكوير براكتس، وبكتب هنا 0 يعني أول قائمة رئيسية، وأضع القائمة الفرعية وهي 1. القائمة الرئيسية طبعا هو مجموعة القراءات التي سيحددها ديدكشن. طبعا بحدد المجموعة الرئيسية الأولى، ومن المجموعة الفرعية 1 يعني حدد لي رقم السيارة. وبعدها هنا أكتب كيرلي براكتس جديدة، وأكتب المتغير ديدكشن أيضا. والمتغير ديدكشن هو عبارة عن ليستة رئيسية وليستة فرعية. فبكتب هنا الليستة الرئيسية 0، وأيضا بكتب بجانبها الليستة الفرعية هي 2 يعني المجموعة الفرعية الثانية، وهي خاصة بنسبة الدقة في قراءة اللوحة المعدنية. باخد هذه النسبة واضربها في 100، يعني الرقم الذي تجده هنا كدقة accuracy في قراءة هذه الأرقام اضربها في 100 لكي نحصل على النسبة المئوية. بكتب هنا بعدها اكتب هنا كولو، واضغط دوت، واكتب هنا 2F يعني اديني رقمين بعد العلامة العشرية. وبعدها هنا بكتب النسبة المئوية، يعني اكتب لي هنا البرسنت، النسبة المئوية. بعدها هنا استدعي مكتبة cv2.potText، ضع لي النص، واكتب الصورة التي ساكتب عليها النص وهي الصورة كار. بعدها احدد النص او المتغير الذي يحمل هذا النص وهو تكست. وبعدها احدد الاحداثيات التي ساضع عليها هذا النص على الصورة، والاحداثيات اضع هنا داخل براكتس الاحداث اكس والاحداث واي، لكن اطرح منه 20 بكسل، يعني الارتفاع الذي تم تحديده من خلال البليت اطرح منه 20 وضع الصورة في هذا المكان. بعدها كوما، وبعدها هنا احدد الفونت، فبكتب cv2.font واستخدم الفونت سمبلكس هنا، وكوما احدد بعد سمك هنا بحدد المعامل الخاص بالفونت سكيل، فبكتب هنا مثلا 75% ده الفونت سكيل. بعدها بحدد لون هذا الفونت، فبكتب مثلا 0 255 يكون لونه اخضر، هنا 0. طبعا قلنا بناخد بنظام الالوان البي جي ار، بلو وجرين وريد، وجعلت هنا اللون البلو هنا 0، الجرين 255 اي اجعل هذا اللون اخضر، وجعلت هنا اللون ار هنا ريد لونه 0 يعني اقفل على اللون الاحمر. وبعدها احدد سمك الخط وليكن مثلا 2 او 3 او 4 على حسب الرقم اللي تكتبه. بعدها اعرض الصورة، فبكتب هنا cv2.image show يعني اعرض لي الصورة. بكتب عنوان الصورة مثلا ولتكن هنا image. بعدها كوما اكتب المتغير الذي يحمل الصورة، فبكتب هنا car. من اول السطر اعمل انتظار لاي ضربة من لوحات المفاتيح، فبكتب هنا cv2 with k واكتب هنا 0 يعني اضغط على اي مفتاح من لوحة المفاتيح. نجرب هذا الكود الآن، نجرب هذا الكود ونرى النتيجة. نضغط رن. هنا أعطاني رسالة خطأ عند وضع أبعاد جديدة للصورة
من الواضح أنه لم يجد الصورة. بنرجع لأن طبعا نسيت أكتب المسار الموجود بداخله هذه الصورة وهو المسار كارز، فبكتب هنا كارز اسم المسار، وبعدين بنكتب هنا باك سلاش ونضغط ران مرة أخرى. وجد هنا صورة السيارة، وجد الكونتور الخاص باللوحة المعدنية، وضع عليها هنا ريكتانجل لونه أخضر، وكتب لي هنا رقم اللوحة وتم قراءتها بواسطة الريدر الموجود داخل الايزي او سي ار، وكتب لي هنا الرموز وقدر هنا يحددها بنسبة دقة 74% و16%. وكتب لي هنا أيضا في شاشة الأوتبوت. طبعا أنا اديته هنا في السطر رقم 20 print detection اكتب لي detection، فكتب detection هنا الليستات أو القوائم الرئيسية والقوائم الفرعية، فكتبت له هنا في السطر رقم، ننزل هنا أيوة السطر هنا رقم 28، قلت له اكتب لي detection من المجموعة الرئيسية الأولى وهي 0، واكتب لي المجموعة الرئيسية منها المجموعة الفرعية 1، والمجموعة الفرعية 1 هي موجود بداخلها رقم اللوحة المعدنية. أما في الجزء الثاني من الديكشن كتبت له هنا اكتب المجموعة الرئيسية الأولى ثم اكتب منها المجموعة الفرعية الثانية وهي خاصة بنسبة الدقة في القراءة، وبعدين ضربتها في 100 واديته هنا دوت 2 اف، يعني هات لي 2 رقم بعد العلامة العشرية وتم ضربها في 100، وهذا ما حدث وأعطى لي هنا الرقم مكتوب على اللوحة هنا 74% و16%. نجرب صورة أخرى، بنضغط أي مفتاح وليكن اسكيب ونكتب هنا مثلا صورة السيارة رقم 2، لأن هنا هتحصل بعض التغييرات. نضغط على رن لنرى إذا كان سيتم قراءة اللوحة المعدنية بطريقة صحيحة أم لا. وجد هنا السيارة رقم 2 وأيضا تم قراءة اللوحة المعدنية بنسبة دقة 69% و82%. نضغط اسكيب ونجرب اللوحة ثالثة، نضغط رن. هنا وجد سيارة موديل قديم جدا وكتب لي impossible to read the text، استحالة أن نقرأ النص from the license plate من شريحة هذا الترخيص، لأنه هنا لم يستطيع إيجاد الكونتور هنا، لأن الكونتور لازم يكون أو اللوحة المعدنية يجب أن تكون البكسلات لها مميزة، أي تأخذ لون مميز عن باقي الأجزاء، فهنا الكيرفس الخاصة بهذه اللوحة لم يستطع تحديدها ويحدد هنا الأبعاد الخاصة بها، وهذه الملحوظة يجب وضعها في الاعتبار عند التقاط الصور. طبعا الصورة دي موديل قديم تم التقاطها بدون دقة هنا باستخدام الكاميرات القديمة. بنغلق هذه الصورة، بنكتب صورة أخرى ولتكن مثلا كار 4، نضغط ران. هنا سيارة استطاع أن يجد الكونتور الخاص باللوحة المعدنية بهذه السيارة، وتم القراءة 300 SL سنة 1957، نسبة الدقة في القراءة 58 و39%. نضغط اسكيب، نجرب لوحة تانية وليكن مثلا السيارة رقم 5، نضغط ران. وجد هذا الموديل وأيضا تم قراءة اللوحة GB MS هنا 10/9، ولكن حدث خطأ في قراءة الرقم الأخير، لم يستطع هنا قراءة الرقم الأخير بدقة، ولذلك كانت دقة القراءة هنا 36 و60%، أي نسبة الدقة هنا ضعيفة، لذلك أعطى خطأ لي في الرقم الأخير. نضغط اسكيب، نجرب لوحة تانية ولتكن سيارة رقم 6، نضغط ران. قرأ هذه اللوحة 4 1L3، هنا طبعا وجد 4 غير مغلقة تماما، وهنا أعطاني خطأ في قراءة الرقم 4، وأرى هنا الكاركتر كي ZM صح،
ونسبة الدقة في القراءة هنا 84.31%. نضغط سكيب. نجرب اللوحة رقم في السيارة رقم 7. نضغط ران. تم قراءة هنا اللوحة بشكل صحيح بنسبة دقة 99.97%. طبعا بنجد هنا ان كل ما كانت جودة التصوير اعلى كلما استطعنا ان نحدد المحيط الخاص باللوحة المعدنية وقراءتها بشكل صحيح. نضغط اسكيب. نجرب هنا سيارة اخرى ولتكن كار 8. نضغط ران. هنا وجد القراءة FP692NF. طبعا نسبة الدقة في القراءة 67% و72%، يعني هنا تعتبر إلى حد ما قراءة صحيحة، بالرغم من تم التقاط هذه السيارة بالجودة. هنا تعتبر الكواليتي في التقاط الصورة ضعيفة، لكن هنا تم القراءة بشكل صحيح. سكيب. نجرب القراءة من السيارة رقم 9. نضغط ران. هنا تم قراءة السيارة YIU BLE. نسبة الدقة هنا 57% 99%، نوعا ما دقيقة. نضغط سكيب. نجرب Let's try car number 10. كليك ران. هنا impossible to read the text from the license plate. هنا استحالة نقرأ هذه اللوحة. طبعا هنا لم يستطيع تحديد الكونت الخاص باللوحة بطريقة جيدة، وطبعا هنحتاج أن نغير من هذه القيم لكي يقوم بتحديد البكسلات الخاصة بالكونتور هذا. نضغط سكيب. نجرب اللوحة رقم 11. ران. هنا قرأ NU 19 PL8 بنسبة دقة 99.53%. نجرب لوحة تانية. الصورة رقم 12. كليك ران. هنا هذه السيارة تم قراءتها، لكن نسبة الدقة 12.56%. نجد هنا لم يطبع لي الرقم على الصورة، ولو وجدنا هنا في شاشة الأوتبوت إنه طبع لي الرقم هنا في نافذة الأوتبوت. هذا هو رقم السيارة موجود عندي 64345 ونسبة الدقة 59%. لماذا لم يضع الرقم هنا على السيارة؟ لأن طبعا هنا أضاف لي مجموعات جديدة ومجموعات فرعية أيضا جديدة، فهنا طبعا النظام ده لازم أغير من نظام القراءة هنا من داخل الكود. بأضغط اسكيب وأذهب إلى هنا ديدكشن وأكتب هنا المجموعة الفرعية الثانية والإندكس الخاص بها 1، وهنا أيضا المجموعة الفرعية الثانية والإندكس الخاص بها 1، وبنضغط ران. هنا كتب لي نسبة القراءة 100%، لكن لم يضع لي هنا الرقم اللي أنا حددته هنا. فطبعا هنا ليس 1، ده هنا القراءة في المجموعة الثالثة. فبنغير، نوقف التنفيذ. هي موجودة في المجموعة الثالثة، فبنكتب هنا المجموعة الثالثة الاندكس الخاص بها 2، وهنا 2، ونضغط ران مرة أخرى. هنا وضع الرقم بصورة صحيحة وأيضا نسبة الدقة. الرقم السيارة موجود في المجموعة رقم 3، المجموعة الرئيسية رقم 3 وليست رقم 2، فبالتالي بيكون الاندكس الخاص بهذه المجموعة في داخل الليست ديتكشن بنكتبها هنا الاندكس 2، والمجموعة الفرعية 1، والاندكس هنا 2 والمجموعة الفرعية 2. طبعا قلنا الاندكس 2 و1 يعني رقم السيارة، أما الاندكس 2 ده نسبة الدقة في قراءة رقم السيارة. ده بالنسبة للسيارة الخاصة بالإمارات أبو ظبي. لكن لو الرموز عربية فبضطر هنا أغلق هنا الاسكيب، هنا بضغط اسكيب وبكتب هنا
بدل EN بكتب AR. نجرب سيارة أخرى ولتكن السيارة رقم 13، وبغير هنا النظام، برجعه اقرأ 0 1 وهنا 0 2 ونضغط رن. هنا قرأ السيارة صحيحة بنسبة دقة 74% 45%. وطبعا هنا الكاميرا نوعا ما أو التصوير هنا الكواليتي عالية جدا. نضغط اسكيب، بنكتب هنا السيارة رقم 14 then click run. هنا كتب my، هنا استقبل 6 على انها حرف جي، وهنا الاي تي سي اتش. هنا طبعا حرف غير محدد، حتى لو حاولنا ان احنا نقرأه بالعين العادية ممكن نخطأ فيه. هنا طبعا نسبة الدقة في القراءة 27%، طبعا هنا نسبة الدقة ضعيفة ولذلك هو أخطأ في رقم. هذا رقم وبعده حروف، فلذلك هو قرأ كلها كسترينج. نضغط اسكيب ونجرب السيارة نمبر 15 كليك ران. هنا أرى سيارة MH هنا 12 DE 1433، نسبة الدقة هنا 60%، 60%. إلى نوعا ما القراءة دقيقة، طبعا الكواليتي في التصوير هنا عالية ولذلك قرأ بدقة. نضغط سكيب، نجرب السيارة رقم 16 نضغط ران. هنا قرأ رقم السيارة XT 080-HW، نسبة الدقة في القراءة هنا 23%. كما هو ملاحظ من خلال تطبيق الكود بنجد أن الصور التي تم التقاطها بهاي كواليتي كاميراز، بكاميرات بتستخدم تكنولوجيا عالية جدا والكواليتي الجودة فيها عالية جدا، بيتم قراءة الألواح المعدنية بطريقة صحيحة ونسبة الدقة بتكون عالية جدا. ولذلك يجب تثبيت كاميرات مرورية ذات دقة عالية جدا جدا حتى يتم قراءة الأرقام بشكل صحيح. ويمكنك إن شاء الله سأضع لك روابط تفسر لك هذه الفلاتر ودالة كاني وبعض هذه الدوال. يمكن التغيير في بعض هذه القيم لكي يتم التقاط الأرقام الخاصة بالألواح المعدنية في السيارات الخاصة بمنطقتك بشكل صحيح. إن شاء الله سأضع لك رابط هذا الكود ورابط هذه الصور داخل صندوق الوصف للتدريب عليهما، وإن شاء الله سأضع لك روابط مرجعية لهذه الدوال لكي يمكن فهمها فهم أكثر وتغيير القيم الموجودة التي نستخدمها هنا كمعاملات لهذه الدوال بما يتناسب بقراءة الألواح المعدنية الخاصة بالمرور في المنطقة التي توجد بها أو المنطقة التي ستطبق المشروع عليها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.